بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن البوزيشن ريليتيف. محاضرة اليوم معتمدة عن المحاضرة السابقة اللي كانت هي عبارة عن مقدمة في البوزيشن، ولازم تكون حاضرها عشان نسهل الأمور على حالنا. دائما لما نستخدم الريليتيف، الأبسوليوت، الفيكسد، الستاتيك، لازم نسأل حالنا كم سؤال. طب والستاتيك اللي أخذناه في المحاضرة السابقة هي أصلا ما بتغير العنصر، هي بتخليه على نفس الترتيب العناصر. زي ما احنا بنكتب في HTML هيطلع نفس الترتيب. شو الأسئلة اللي لازم أسألها؟ أول سؤال بدك تسأله: تحريك العنصر بالنسبة لمين؟ السؤال الثاني: ماذا سيحدث لمكانه الأصلي؟ وهسه رح نعرف كل سؤال شو فكرته. نبلش بالريليتيف. في عندي هنا H1، في عندي باراجراف، وفي كمان عندي باراجراف. شفت النيم CSS مالها؟ حكيت لها بوزيشن ريليتيف، فاحنا اخترنا هسه نوع الريليتيف. فقلت له باتوم 30 بكسل، يعني من تحت بعد لي اياها ب 30 بكسل. اول سؤال سالناه شو حكينا؟ تحريك العنصر بالنسبه لمين؟ شو قصده بالنسبه لمين؟ يعني مثلا يتحرك العنصر من H1، يتحرك العنصر من باراجراف التحت، يتحرك العنصر من الويندو كامله. هون بيحكي لك في الريليتيف العنصر بيتحرك من مكانه الاصلي، مش هم مكانه الاصلي. فبحكي له باتوم 30 بكسل، فبيطلع لفوق، وهي مكانه الأصلي. لا مش فاهم. شوف، تحريك العنصر بالنسبة لمين؟ بالنسبة لمكانه الأصلي. قلت له حرك لي إياه بمقدار 30 بكسل من تحت. هتقول لي لا يا مهندس قاعد تشرح غلط، كان لازم ينزل لتحت. قلت له بتو. وهو في نقطة مهمة، هو بيحكي لك لير CSS، مش هي البتو وهي التوب، صح؟ ركز معي. فوق هي التوب وتحت هي بتو، فمن تحت 30 بكسل، يعني الباراجراف من تحتيها 30 بكسل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طيب السؤال الثاني: ماذا سيحدث لمكانه الأصلي؟ ولا شيء، حيظل موجود، ما راح ينمسح، والعنصر اللي كان تحت الباراجراف ما راح يطلع فوقيه، حيظل مكانه محجوز في الصفحة. أتمنى تكون فكرة الريلاتيف صارت واضحة. أنشأت لك مشروع جديد 34 ريلاتيف، تمام؟ في بداخله في عندنا اندكس وفي عندنا ستايل. الاندكس في عندنا H1 باراجراف. الباراجراف الثاني اللي اسمها فرونت اند، اعطيتها كلاس سميته فرونت اند. لو جينا على الستايل فانا معطي H1 واي باراجراف معطيهم بوردر 1 بكسل سوليد ريد. راح اجي هسه على مين؟ على الفرونت اند، اللي هي الباراجراف اللي اسمها فرونت اند، صح؟ اعطيها كلر عشان تشوفها بشكل اوضح. خليها مثلا جرين، اخضر. هيك شفتها صح؟ بدي احكي له بوزيشن ريلاتيف. سيفت صار إشي؟ لا، بس انت حددت النوع. بدي احكي له من باتوم 60 بكسل. سيف. وين صار؟ طلعت لفوق. ليه طلعت لفوق؟ شوف معي، الباراجراف بدي ارجع لك اياها صفر عشان تشوفها بشكل اوضح. هسا الفرونت اند هاي من فوق عباره عن توب، ومن تحت الكلام يعني من تحت كلمه الفرونت اند صارت باتوم. هو بيحكي لك من مكانه الاصلي، مش هذا المربع هون، من مكانه الاصلي اعطيها من تحت 60 بكسل. بدي اخليها 80 بكسل عشان تكون الفكره صارت واضحه. ممتاز، هيك احسن، تطلع فوق الاتش 1. شوف معي، هي مكانه الاصلي. بتذكر الفرونت اند هيها، حكيت له من تحت 80 بكسل. هي كلمه الفرونت اند، هي من تحتيها، شايف كيف؟ هي من تحت الاف، هي البتوب، هي 80 بكسل. طب لو حكيت توب، ليش نزلت لتحت؟ هي الفرونت اند من فوق، هي من فوق 80 بكسل. طب مثلا بدي احكي له من الليفت 50 بكسل، هيا من الليفت 50 بكسل. اتمنى تكون فكره البوزيشن ريليتيف وضحت لك اياها بشكل بسيط وسهل، واستخدمنا الخصائص التوب والباتوم والليفت. وبنشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه راح نحكي فيها على البوزيشن فيكسد. ويعطيكم العافيه.